الخير الاخوان. شوفوا الجاكيطه والجلابه تقولوا شو واقع، ولكن فين تشوفونا حدا la gare عارفوا باللي راه غادا ترون. غنمشيو واحد البلاصة اللي حنا مجموعين بين تقريبا 40 ولا 50. فين غنمشيو وعلاش غنمشيو؟ هادشي اللي غادي تعرفوا معنا في هذا الفيديو. داكشي علاش ما تنساش like، comment، وعلاش لا partager وشي abonné، حيت كدعمونا بصح. دابا طلعت la gare ماشي باش نقطع الورقة ولكن باش نتسنى صحابي، حيت غنمشيو في حاجة اخرى، ما غنمشيوش ال train ولا mais غنمشيو في ال car، غنمشيو مجموعين. ما عرفتش واش حتى نتوما فايت لكم جربتوا تسافروا مع صحابكم في ال car ولا لا، ولكن المهم حتى الا ما فايتش لكم جربتوا غتعيشوا معنا هاد التجربة. انا كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في vlog. هاد المرة ماشي بوحدي ولكن معنا الدراري والدريات، معنا يحيى. شوف غتسولوا علاش لابس جلابه، ولكن غادي تعيشوا معنا واحد النهار اللي هو spécial. كيفاش؟ شوف المهم يحيى غيقول لكم فين غاديين وعلاش غنمشيو. فين غنمشيو؟ غنمشيو للسيدي علال التازي. ايوا اخويا. اش غنمشيو؟ ما عرفتش اش غنمشيو، تنمشيو تما. المهم تمشيو تما غنكتشفوا علاش غنخليكم suspense. سير على الله. Mon ami est très gentil. اليوم سفيان غيدوز احسن نهار. حمزة قول لي دابا فين حنايا؟ فين خوتي في الصوت كناكل السفنج. كناكلو شنو؟ السفنج. احباس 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 احباس. احسن من وجه خالتي فاطمة في العالم. صافي اخويا حمزة. عائشة كدير معنا المزيان، كتفرق علينا les bi الا كتفرق علينا البيموات. الصح عائشة تحبس. حمزة غير وحده اخويا وبارك عليك. لا عطاها البنت. هاك اخويا شنو كاين؟ oui خويا زمان ولا اش دير تما؟ اش كدير تما خويا؟ معنا عثمان. لا عثمان شوف المهم الاخوان بغيتكم تسلموا لي عليهم كاملين. الله يحفظكم ليا. شوف دابا راه الناس راه ما عارفين شنو كديروا هنايا. واش نقول لهم دابا ولا حتى البلاتي؟ نقول لهم دابا والو حتى البلاتي، حتى البلاتي. اصبروا علينا صراحة. دابا ال plan حنايا خارجين groupات مفرقين groupات باش ندير واحد ال need assessment. هاد ال need assessment هو اننا نتعرفوا على مشاكل اللي كيعانيو من الناس مثلا منها الناس باش نخرجوا idée ديال ال projet. حنا هادي كاري احباس احباس ويلي كتلعب بالبال. والله دابا ال plan هو انك خصك تعيش مع الناس كيما هما، فهمتي؟ زعما الحطه وكذا ما ديوش عليها، mais راه حنا كنعيشوا مع الصغار وكنعرفوا شنو. ما ندير معاك المزيان الا جبتيها في الطرومبيه اللي في الارض انا نعطيك 50 درهم. بس انت غتجيبها، انت غتجيبها، انت ما غادي انت غتجيبها. مش شي ما انت سير والله ما غادي السير. ضيعتي اخويا كريم ما جبتيهاش. نعاود برسطون. يلا سير عاودي دابا. يا ودي يا محمد خش خش حيد عليه. حيد قطع هادشي في مونتاج بلا ما تلوم. الله تخلف اخويا. المهم دابا. الدراري واش كتقراو؟ اه. فين كتقراو فين؟ كل واحد وفين. فين كتقرا انت؟ انا من قنيطرة مش نعرف. شنو بلاصة في قنيطره؟ صياد. الصياد شنو؟ هكاك سفيان. دابا با كريم قول لي بغيتك تعطيني شي زعما هاد النيد اساس من هاد العالم، عطيني كيف جاك هاد الشيء عالم وهاد التجربة وهاد العالم. حنا راكبين في عربه بحال كيف كيف احسن الرجل. والله الا ناضي اللي تخصصت مع خاي كريم chef de groupe ناضي. ناضي. دراري زوينين ها انت. هاي دابا ال plan. شوف الدراري صايقين اصاحبي كرويله. غادي فوق من كرويله وغادي داكشي جاي زوين. اناكسس اناكسس يا سيد باسم انت زعما. جمعتنا اناكسس الزينة هي اللي تزينا اجامي. اي واحد حاربنا وانا solidaire. On y danse واللي صار يصير وما تفرقنا اللي بيناتنا كبير وعزنا ونديرو العقيد. Allez Enactus allez و allez Enactus allez و allez Enactus allez. اتي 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 Enactus اتي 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 Enactus اتي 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 Enactus اتي ويتي ويتي ويتي. اخوان دخلوا مرحبا بكم في دابا هذا هو. وشنو هذا اللي هنا؟ والله تبارك الله اللهم. الاخوان دابا حنا دخلنا لواحد ال ferme، هاد ال ferme شنو فيها؟ البنان وفيها شنو سميت هذيك اللي قال لنا في الاول؟ البنان papaye. المهم حاولنا نسولوا على زعما شنو هما مثلا المشاكل اللي شنو هما المشاكل اللي كيعاني منها في الخدمة ديالو هذه ولا شنو. الصراحة داك الشيء تيبان لي زوين علاش ديري مثلا هاد الميكالا والتشتا وداك الشيء. المهم تبارك الله معنا الاخوان داخلين يكتشفوا. السي ايمن السي كريم تحياتي. السلام عليكم اخوتي، ديروا ابي ابينا صح. abonner لسفيان تيخدم مزيان، وديروا like وما تبقاوش دوزوا هكا الفيديو، كملوا الفيديو حتى الاخر. خوتي الدري واعر، الدري واعر. ناضي الله يحفظكم ليا. عطينكم دري واعر استافدوا منه. الله يخطيكم. الخيار قال كينوض بوحده. زعما حتى هو كيتزرع. كتزرع. اجي سيمو. انا معاك. اوه. اوه تبارك الله. تبارك الله تبارك الله. دابا ال plan، شوف دابا ال plan عنده هو البنان. عرفتي سد عليهم. سد عليهم صاحبي. هذا واش تقريبا صافي طايب واجد؟ ما شحال تقريبا المدة؟ مازال يزيد واحد 20 يوم. 20 يوم وغيمشي نيشان نمشي الفريغو. بحال دابا هذوك. عشان نوريك باش تعرف بالله. كيوصل دابا واحد الوقيته عند واحد الوقيته محددة وكيتحيد. Donc il faut كتحيد منه مثلا. دابا هذا معلم دابا خصو يتجنى. حيت راه تبارك الله كتشوف خصو غير شوية طيابه في الفريغو وصافي. خصها شوية قيادة. بحال هذا مازال خاص واحد شوية au moins يبقى هذاك منه. باقي شوية. تبارك الله. دابا بحال هاد شفت قبيلة وحدين صغار واش هذوك يلاه دايرين؟ يلاه دايرين هما بحالهم بحال هذا. Donc خصهم واحد على دابا هذا المدة واحد الوقت من هاد الجنة هذا عاد تحيد هذه مرة Donc دابا كدوز واحد المدة وكتحيد هذيك الخطرة وكتخلي الصغار. الشاقور كتخلي هذا ثاني كيجي العام يدور العام كيخرج الريجيم بحالو بحال هذا. هادشي الخدمة كيفاش. لا تبارك الله خدا زعما كتحس بها من غادي بحال une fois كتحيد هذيك كيطلعوا الصغار. صافي كتحيد كتولي ثاني. شحال تقريبا ديال المدة عاد باش كتحيد؟ 3 سنين. 3 سنين. دابا هذا يضرب 3 سنين تحيد. صافي تحيد كتولي ثاني كدير الزريعه. تولي تعاود دير الزريعه اخرى. الا بغيتي دير العادية ديرها، بغيتي دير d'origine كتعيط لهم الشركة. دابا واش تخدموا مع الشركة؟ مع الشركة بغيتي الزريعه d'origine خصها دير ال commande. هذا ال plan ديال الشركة هو اللي بغيت نعرف. دابا كيفاش plan الشركة؟ واش كتخدموا نتوما مع الشركة؟ لا، عاد نشريو حنا حتى لا بغينا السلعة. مثلا هذه مو بسمياش، كاينه براكه، كاين كاينه فاتح معاهم بحال هكا كيجيبوا لك كاينه الدواء العراقية بالنمره. oui، دابا الشركة هذه، هذا ال plan ديال الشركة، واش هما كيعطوكم السلعة والدواء ولا نتوما كتشريو؟ لا، حنا كنشريو من عندهم مع حيت البنان. دابا ال plan البنان كاينه. وكاين، واش كاين عندهم شي في الاخر شي ربح ديالهم هما؟ الله اعلم، ما عرفتش. ولكن تشريو من عندهم كتخلصوهم داكشي؟ حيت كنخلصوا. مثلا اللي كنشوف مثلا بحال الروز ولا شي حاجة، الا كان نفس القضية، كيجي مثلا الشركة كتعطيهم واحد كتعطيهم الزرع، كيمشيو كيديروا هذاك الزرع ولا الروز ولا شنو، واحد الوقيته كيعاودوا يجيو الشركة كتشري من عندهم ولا شي حاجة بحال هكا. تقريبا حنا ما كنديروش هادشي ديال، يعني كيديروا هذوك الناس اللي هنا اللي قدام شوية، اللي حدا السيدي علال التازي، كيزرعوا هذاك الزراعة، هادشي ديال الزراعة. داكشي الزرع ولا داكشي ديال الروز، الزريعه بحال. هذه الحالة ملي كدير الفوق جديدة، لا عطاوها لك جديدة كيعطيوك فيها كريدي، يعني غتخلص بشوية. ما قدرتيش على واحد المقدر بحال 10 ولا 12 مليون ولا. حسن وهذا déjà في التازي، حسن وعزيز. هذا معانا، هذا كريم هو معانا. بالنسبة خاص دير لينا السيد تبارك الله هو عضو في شي 17 جمعية ورئيس تقريبا في شي شحال، سبعه. وبالنسبة عضو مجموعة انشاديه وكان انتخابات. تبارك الله. بالنسبة لك عمو، واش عندها الدراري؟ تبارك الله يخليهم. بحال بغيت نشوف مثلا شنو هما المشاكل اللي كتعاني مثلا جماعة ترابيه؟ جماعة اقرب من مدينه، ابعد من قرية او donc vrai، حيت على التازي زعما شنو هما المشاكل اللي كيعانيو منها مثلا الناس ديال الجماعة؟ كيعانوا منه جميع الجماعات في المغرب، انعدام البنيات التحتية الحقيقيه، هذه المرتبة الاولى. كاين ايضا نقص في جميع الخدمات، المدارس كيبقاو بعاد على التلاميذ، كيبقى مشكل ديال النقل المدرسي. بالنسبة للصحة ثاني كتبقى ماشي في منتظرات المواطن المغربي. ايضا النقل العمومي. النقل العمومي مع الاسف، شركة فوغال مشكورة بداية كانت في الاتفاقية مديرة بان الخط ديال 34 غادي يوصل من القنيطره لمناصره، جامعه مناصرة من بن منصور ويجي للتازي. مع الاسف بقى في بن منصور ما جا للتازي. كنستغربوا على عدم ايصال ديال هذا الخط. ما كيوصلش حتى لهنايا. كيوصل. ما كاينش شي حافلة كتوصل عندك ما كاينش شي هنايا؟ حافلة. لا، حافلة ديال 39 ولكن غير كافيه. 39. سيدي على التازي كيبقى جماعة يعني قطب من جماعة السوق ثلاث، سيدي كامل تابعه المفروض الترابي ديالها عماله سيدي قاسم، بن منصور، المقرن، يعني كتواجد على واحد القطب ديال خمسة جماعات. اذا جينا نشوفوا كنلقاو مشكل في ال transport. ايضا في التعليم الاولي. التعليم الأول. الاولي مع الاسف ما كاينش اقسام كافيه للتعليم الاولي. الحبس. هيا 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 هيا. والناس اللي جاو، thank you so much، حيت كان داكشي زوين، حتى حاجة اللي. شكرا سي حسان. Changing the world, changing the world, changing the world, changing the world, changing the world. يحيى حوش، خويا سفيان حبيبي. شنو بغيت؟ كيعاود ليا كيدوز النهار. Normalement خويا، فهمتي، خصني نشكر حيت خدمت كلنا. ما شاء الله، دوز نهار زوين، فهمتي، في هاد اليوم، فهمتي، هذا النهار، فهمتي، ما يتنساش. ماشي انا كنقول زعما تكون كاملين، وكنشكر صاحبي على disponibilité ديالو معنا هذا النهار و l'opportunité ديالو باش نكون معاه في la scène. وانا كنقولها دابا، كان هذا غيجي واحد النهار غادي يبلبلها، هو كيقول والله. تقول؟ السلام عليكم. السلام. شنو بغيت؟ داز نهار زوين صراحة، expérience زوينة مزيانة. دار النهار زوين، تلاقينا الناس مزيانين، والصراحة ان هادشي اللي كاين درنا باللي لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ L'expérience كانت واعرة vraiment، داز واحد النهار واعر، need assessment good quality، شفنا les ressources وال needs ديالهم، ودابا حنا راجعين. So good vibe، vive Enactus. دق دق الباب. السلام عليكم كاملين. L'expérience دازت واعرة الصراحه، زينة كاملين، شكرا. L'expérience زوينه، l'ambiance واعره، اسمع، l'ambiance واعره. امان يا شاسي، احسن vlog ديال نادية بزاف، ويحيى و فارس الصراحة داروا لنا واحد l'expérience خطيره، عجباتني. اي تا اي ضروري نهضروا على ايه، وتحية لسفيان وال vlog ديالو. انا واش هادشي ديال ال vlog؟ اولا بسم الله الرحمن الرحيم، ثانيا l'expérience واعرة وسفيان واعر، وديروا abonner. دراري، سفيان احسن يوتيوبر في العالم، سفيان وطائي سيني، يلاه بدا. المهم ديروا abonner، اللي ما دارش abonner، اللي ما دارش عاود l'expérience ديالك النهار. شوف، نهار داز واعر، المهم مشينا وجينا وعيينا. المهم دراري ديروا abonner، اللي ما دارش abonner. السلام عليكم. احسن expérience ندوزها صراحه، كنت فنه سواء من ناحية الناس سواء من ناحية انا كاملين. ياك، عاودي لينا. لا، شغله دازت ناضيه، داكشي كان زوين، ناس فنين، كانت expérience زوينه. ان شاء الله تعاود، وكلشي follow سفيان، follow، like، فرقعوا داكشي بلا like، les follow، احسن دري، احسن فلوغات. صراحة اليوم need assessment داز زوين مع الحباب. خرجنا سولنا الناس على المشاكل ديالهم. فين مشينا؟ سيدي علال التازي، وصافي جمعنا، كوليكتينا des informations باش نخدموا فيهم في المستقبل ان شاء الله. السيريل ديال يلا عاود لي. شنو هنا؟ كيفاش دوزتي النهار؟ شنو عاودي؟ النهار بال cellule ديالي ولا بلا ال cellule ديالي كاين فرق، لا ولكن كاين فرق، كاين فرق. بلا ال cellule ديالك كيفاش؟ بلا ال cellule ديالي صراحة داز نهار عادي زوين ولكن عادي. هيا، وبال cellule ديالك؟ داز احسن نهار شفتو في حياتي صراحه. اليوم تعتبره من احسن الايام في حياتي، والله حتى بصح. زعما فاش عرفت انهم معايا في ال groupe بكيت بكيت، عيني دمعوا، mais بكيت بالفرحه. لا، ما حيت نتوما معايا ما كاينش نبكي. Les membres de la cellule événementielle et formation.